ولما بلغ أشده وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وكذلك نجزي المحسنين. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما الله يكرمك، الله يزيدك معلم. وكذلك نجزي المحسنين. وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم قال رب بما أنعمت علي فلن أكون ظهيرا للمجرمين فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال له موسى إنك لغوي مبين فلما أن أراد أن يبطش بالذي هو عدو لهما قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بلمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من المصلحين الله يعلمك وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى
قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين فخرج منها خائفا يترقب فخرج منها خائفا يترقب قال رب نجني من القوم الظالمين ولما توجه تلقاء مدين قال عسى ربي أن يهديني سواء السبيل ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقي لهما اللهم انش فينا ويشفي ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قالتا لا
مش كده ابدا والله. الله يسعدك، الله حياك ولاد. فسقي لهما فسقي لهما الله اكبر. فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسكون ووجد من دونهم امرأتين تذودان قال ما خطبكما قال ما خطبكما قالتا لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير فسقي لهما الله يكرمك بحق اله النبي. انت اكرمت 50,000 النهارده هنا في الشعريه. حياتنا طويله. الله يكرمك. الحمد لله. فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فسقي لهما ثم تولي إلى الظل فسقي لهما ثم تولى إلى الظل الله ايه ده؟ عز واحد عندك اهو. وحياة اقول مين بقى بعد اعلان؟ مفيش حد ابدا. والجواب ده والنبي. حجاج النبي. انا في النبي. الرسل والحجاج دي طيب زي بعض على كده. نسمع فينا كمان. فسقي لهما ثم تولي
قال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجيءته إحديهما تمشي فجيءته إحديهما تمشي فجيءته إحديهما تمشي على استحياء إن قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فجيءته إحديهما تمشي على استحياء إن قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين. الله أكبر.